انتم تعرفون شارع 60. شارع 60 صارت فيه محلات مال خمور بشكل لا يطاق. كل 50 متر محل مال خمور. وهذا طبعا يعاكس قانون الخمور. القانون يقول يكون بين محل ومحل 500 متر، يكون بعيد عن المناطق السكنيه، مو براس كل فرع صار محل مال خمور، ويكون بعيد عن المدارس، يكون بعيد عن الحسينيات، يكون بعيد عن الماره والاهالي. احنا شنو صارت؟ منطقتنا كانه صارت البتاويه. اليوم وجهت اني نداء لقائد شرطه بغداد، الوزير الداخليه، وجهت نداء قائد شرطه بغداد الكرخ اللواء عدنان، واللواء عدنان استجاب لنا بسرعه نتيجه الشكاوي اللي وردتنا من جميع اهالي الدوره وشارع 60 خاصه. وراسا الرجل استجاب وحول لنا القوه الماسكه، حولهم الى غلق هاي المحلات. اما ان تكون مجازه اجازه حقيقيه من هيئه السياحه، من وزاره الثقافه هيئه السياحه، او تغلق هاي المحلات. والاجازه ما تعطى، ياهو اللي يريد يفتح محل مال خمور. صارت اكشاك عندنا احنا بالدوره، اكشاك مال خمور، وهذا مو صحيح، هذا قانونا مو صحيح. اخوان انتم ايضا المفروض ما تقبلون، انتم اصحاب المحلات هنا. شنو هاي الوضعيه المزريه؟ لا اختك، لا بنتك، لا ابنك الصغير يشوف هاي الشغله، هاي حيستسهلها، يطلع من المدرسه يجوز يجي يشتري مشروب منا ويطلع. ماكو نساء تقدر تمشي بهذا الشارع بسبب ذولا اصحاب الخمور والمحلات والطالعين من الطريق الواقفين. وضعيه ما تطاق اخوان. كل المحلات بالشارع 60 سديتها، وان شاء الله حملتنا حتكمل بعموم الدوره. امر مرفوض ان شاء الله. وزير الداخليه ويانا، وقائد شرطه بغداد الكرخ اللواء عدنان ايضا ويانا. بارك الله بكم. بارك الله اخواني، وما قصرتوا رحم الله والديكم، نشكركم. وايضا نريد تعاون الاهالي، تعاون اهل المحلات. هسه اللي ابتلاه الله